اتسبكت وكله تمام، نبتدي بقى نحضر الفته بتاعتنا. هنحط الاول رقه من العيش المحمص، وبعدين هننزل معاها مع رقه من البتنجان اللي احنا حمرناه، وبعدين هنبتدي نحط عليها الصلصه اللي احنا كنا عملناها. طبعا لو ممكن تخلي صلصه خفيفه عن كده شويه مفيش مشكله، بس انا حبيتها تبقى تقيله شويه بتبقى حلوه. رشه كده من الطماطم، وبعدين هبتدي احط لها شويه حمص. انا جبت حمص نقعته قبلها بيوم وسلقته، وهحط شويه حمص وكام كده شويه عيش خفاف كده على الوش علشان القرمشه تبقى بالزياده شويه. خلاص انا كده جهزت الطبق بتاعي. هحضر له بقى ايه الصوص بتاعه. عباره عن علبه زبادي كبيره يعني، او 3 معالق كبار كده مليانين من الزبادي، عليهم معلقتين كبار من الطحينه. انزل عليهم كده بالطحينه بتاعتي، وعصير ليمونه كامله، ورشه ملح.